من أهم الفيديوهات اللي على اليوتيوب حرفيا هو الزتونة اللي هتعلمك أساسيات الحاجات اللي محتاجين نعملها في رمضان وغير رمضان. أول حاجة هنعمل مع بعض الزبادي، حاجة ولا أروع. أنا جبت 2 كيلو زبادي، 2 كيلو لبن، غليتهم وسبتهم على البوتاجاز أو على كاونتر المطبخ يبردوا يهدوا مع نفسهم خالص بعد ما اتغلوا. طبعا عملوا وش قشطة كتير، أنا محتاجة الوش ده عشان الزبادي بتاعي يكون قوامه حلو. جبت 3 كوبايات زبادي من عند اللبان كخميرة للزبادي. أفضل طبعا إن انت تجيبي الزبادي اللي هو مش مصانع، زبادي بلدي. فضيت ال3 كوبايات زبادي وهبتدي اخد حوالي كوباية من اللبن اللي عندي اللي هو برد او بقى دافي زي دمعة العين، وهقلبه كويس جدا على الزبادي بتاعي علشان وقت ما اخلطهم كلهم يتجانسوا في بعض. خلطت الزبادي مع اللبن كويس جدا وهرجعه تاني للبن عندي. كده انا عملت اللبن اللي عندي بخميرة الزبادي. في ناس بتحط الزبادي ده وتضربه بالهاند بلندر او بالخلاط، بس زي ما وريتهولكوا عليه كوباية لبن وبالشوكة وكده انت هتخلطيه كويس جدا. اهم تركاية عايزة اقولها لكم، اوعى تضيف الزبادي على اللبن وهو سخن عشان الخميرة ما تموتش، مش هيجمد معاكي. خلاص كده انا خلطتهم كويس، هبتدي احضر الكوبايات بتاعتي والطواجن وكل حاجة عايزة يبقى فيها زبادي. عندي شوية فواكه مجففة بتاعت رمضان، مثلا المشمش، وهبتدي انزل عليهم باللبن المخلوط بالزبادي. طبعا حطيه في حاجة تقدري تتحكمي فيها بسهولة زي الكنكة. لو عندك بندق، فستق، مكسرات، اي حاجة زي كده تقدري تضيفيها على الزبادي، بس اوعي تحطي معاه زبيب لان الزبيب مع اللبن بيتخمر. دلوقتي انا حطيت بندق محمص، ولو عندك لوز متقشر ضيفيهم. الناس اللي بتحب المكسرات مع الزبادي بيبقى طعمها اكتر من روعة. كده انا فضيت كمية الزبادي اللي معايا، هحطه المفروض في مكان حار، بس عشان اوفر مكان حار عندي بلاستيك فيلم، لفيت صينية الزبادي ببلاستيك فيلم كويس، وزي ما هي كده بالظبط هدخلها البوتاجاز بتاعي وهو مقفول. اوعي يكون البوتاجاز شغال، الفرن بتاعي وهو مقفول، وهسيبها تاني يوم لمدة من 9 ل 12 ساعة. هتلاقي الزبادي مسك لوحده تماما، محتاجتش تلاجة، محتاجتش مادة رابطة، محتاجتش أي حاجة. كفاية جدا عليه البلاستيك فيلم، بيعمل درجة حرارة كويسة. تاني يوم اللهم بارك هشيل معاكم البلاستيك فيلم وعايزة أوريكم شكل الزبادي. الزبادي بتاعي محتاجتش ليه تلاجة زي ما قلتلكوا ولا اي مادة رابطة، حتى هعمل تيست معاكوا هوريكوا الزبادي قد ايه متماسك وكويس في الكوباية بالشكل ده. حتى لو ميلت الكوباية هتلاقوا شكله متماسك. طبعا منظره اكتر من روعة. اللبن بتاعي يفضل يكون لبن طبيعي مش لبن مبستر علشان اخد نتيجة كويسة واغليه كويس. اللهم بارك، ده شكله تقدري تحفظي الكمية دي في التلاجة صلاحيتها لمدة 6 أيام وتعيش معاكي أحسن نوع زبادي. تعالوا دلوقتي نعمل مع بعض الفول المدمس. جبت كيلو فول أي نوع، بس الطريقة دي هتنجح معاكي، مش لازم نوع معين، وبليته في المية لمدة 12 ساعة. ليه 12 ساعة؟ عشان تتخلصي من أي فطريات أو بكتيريا بتسبب غازات وانتفاخات في البطن. وغير عليه المية. نزلت في مية فترة على حلة البوتاجاز، وحطيته في حلة البوتاجاز لمدة 3-4 ساعات. وبعد 3-4 ساعات ما اتسلق كويس حطيت معاه حوالي كوبايتين عدس غسلاهم كويس. عايزه اقولك على نقطه مهمه جدا، لما تحبي تضيفي ميه على الفول لازم تضيفي ميه مغليه. اوعي تضيفي ميه فتره او بارده للفول. ايه اللي هيجرى لو ضفتي ميه فتره؟ الفول هيحصول وهيبقى عامل زي الزلط. لازم ميه مغليه. حطيت عليه 3 بصلات كبار وسبتهم لمدة ساعتين. توتال الساعات اللي قعدهم الفول على البوتاجاز 6 ساعات، وده مش حاجة خالص قصاد انك تاخدي اكتر من 1.5 كيلو فول هيعيش معاكي فترة كبيرة. احنا بنحب الفول ناعم خالص. مسكت الهاند بلندر ونزلت على الفول بحيث يبقى شكله عامل كده. وطبعا لما هدي خالص اللهم بارك حبيته في اكياس فول، وشكله وطعمه ولا اروع. انا بنصحكم اعملوا الوصفة دي هتنجح معاكم جدا.
تعالوا هعمل معاكم التوم اللي بنحطه في الفريزر ويعيش معانا بطريقة صحية ونظيفة. اول حاجة انا معايا راس توم قشرتها، كل راس توم عليها نص معلقة صغيرة ملح. وانا بحب اخلط على التوم فلفل اخضر، دي حاجة صحية برضو، حاجة مفيدة. هضربهم مع بعض كويس جدا في الكبة دي عشان اعمل توم عندي يقضيني طول فترة رمضان او طول شهر شهرين، مش هيجراله حاجة لو حطاه في الفريزر. الوصفة دي انا بعملها دايما، هي وصفة صحية وسليمة، بس هحذرك من حاجتين: اوعي تسيبيه في باب التلاجة، ولازم تضيفي عليه زيت علشان ما يتجمدش. طول ما هو في الفريزر وعليه زيت عمره ما يتجمد، وعمره ما يبقى سام او في اي مشكلة. الوصفة دي تقعد معاكي على طول، وما تخافيش على البرطمان مش هيفرقع، لان ده مش مليان وكمان مفهوش سوائل تخافي منها. دلوقتي هعمل مع حضراتكم البتنجان المخلل بطريقة اكتر من روعة، يقعد اسبوع في التلاجة، يقعد شهور في الفريزر، ما يجرالوش اي حاجة. حافظي عليه بس في اكياس في الفريزر او في برطمان بغطاه في التلاجة ومش هيجراله اي حاجة. انا بجيب بتنجان الحجم ده، وبايديا لازم بايديا اشيل العنقود بتاعه. اوعي تشيليه بالسكينه عشان انا عايزاه مقفول زي ما هو، وما تفتحيهوش. جبت طاسه كبيره فيها حوالي 4 معالق كبار زيت، وفضلت اقلب في البتنجان وهو مقفول، انا ما فتحتوش بالزيت في الطاسه. خد تحميرة كويسة وهو مقفول، هضيف عليه مقدار كوباية مية، يبقى أنا كده حمرته في 4 معالق زيت فقط، حافظت على لمعته ولونه، وضفت عليه مية. المية دي هحافظ عليها، اوعي ارميها لاني اعمل بيها الصوص بتاع البتنجان. دلوقتي انا بصفيه بعد ما قعد حوالي تلت ساعة، وشايفين شكله لامع ازاي. حافظ على المية دي واسيبها تبرد. تعالوا بقى نحضر الحاجات الخاصة بالبتنجان عشان يتخلل. في الكبة بتاعتي جبت فلفل الوان اخضر واحمر واصفر وفلفل حامي. الفلفل اللي عندك استعملي، بس انا بحب انوع في الالوان عشان القيمة الغذائية اللي معايا. حطيتهم في الكبة بتاعتي بالشكل ده، او لو عندك خلاط عندك هون اللي تقدري تعملي فيه اعمليه. وهبتدي انعمهم عشان تشتغل الكبة. طيب هبتدي احط ايه دلوقتي؟ هبتدي احط عصير ليمونتين، والتوابل بتاعتي ملح وكمون وبابريكا وشطة وكزبرة وعصير ليمونتين. انا ما بحبش احط خل على البتنجان المخلل. هحط مقدار معلقة صغيرة مليانة من الثوم اللي هرسته مع ملح ومع فلفل. وخدي بالك ما تزوديش الملح قوي لان الثوم اصلا فيه ملح. وبشرة جزر، هاخد معلقة كبيرة من الجزر وهضيفهم على الخلطة اللي انا عاملاها. كده انا عملت اكتر خلطة للبتنجان، طعمها وريحتها ولا اروع. هضربهم مع بعض في الكبة. اللهم بارك، شكلها اكتر من روعة. حافظوا على الوصفة دي يا جماعة، اعملوها دايما وهتدعولي. البتنجان بتاعي بعد ما طلع من المية والزيت فتحته ورصيته بالشكل ده. هبتدي احشيه بمعلقة صغيرة من الخلطة اللي انا عاملاها ومحافظة عليها كويس جدا. تمام كده انا عملت طبق البتنجان بتاعي، وادي رشة جزر رشتها على الوش. طبعا تقدري تقدميه وتاكليه وهتعرفي بجد قد ايه الوصفة دي مميزة. ممكن لو عندك طماطم افتحيها واحشيها الحشوة دي كمان هتطلع ولا اروع. ادي شكل طبق البتنجان بتاعي، بس انا زي ما قلت لكم هحفظه، دي حاجة عندي بتاعه رمضان. عندي خدت حوالي نص برطمان من المية اللي قلت لكم اللي سلقت فيها البتنجان، وحطيت عليها معلقتين كبار من خلطة الشطة والثوم اللي عاملاها للبتنجان. قلبتهم كويس جدا والمية بقت دافية. هجيب برطمان تاني ناشف معقم، هحط فيه كل البتنجان اللي انا عاملاه على قد ما ياخد، ولازم ازنق. الوصفة دي أكتر من روعة. دايما لما تروحي محلات زي زوبة أو محلات الأكل الشرقي النظيفة بتلاقي فيها برطمانات البتنجان دي، وبيبقى سعرها غالي جدا. احنا ممكن نعمله في البيت، ما يتكلفش حاجة، وحاجة ضامنة نظافتها ومحدش لمسها غيرك. المية وهي فيها التتبيلة والدقة
نزلت بيها على البرطمان، وطبعا بوسع بالشوكة علشان تملى كل الفراغات. ولازم اغمرها بالمية بتاعتي خالص واغطيه البرطمان. هكمل البرطمان التاني بنفس الشكل، وتعالوا نشوف هنعمل ايه كمان. دلوقتي هنعمل شربات او السيرب بتاع الحلويات بتاعتي. انا معايا حوالي 3 كوبايات سكر، او 3 كوبايات سكر عليهم 4 كوبايات مية. 3 كوبايات سكر عليهم 4 كوبايات مية. زي ما هما كده هنقلهم في حاجة معدن، وهحطهم على البوتاجاز ياخدوا غلوة كويسة. هحط عليهم معلقة عسل لو عندك، لو ما عندكيش رشة فانيليا وعصير ليمونة. انا طبعا عشان عاملة كمية كبيرة ده عصير ليمونتين، والمفروض يتحطوا بعد ما يغلوا على النار. خلصت كده الخليط اللي معايا. كده الشربات او السيرب بتاعي جاهز طول السنة للجلاش وللكنافة. وخدوا بالكم الجلاش والكنافة بياخدوا السيرب ساقع، اما لو بسبوسة يفضل ان انت تسخنيه، وطالما ما قلبتوش وهو على البوتاجاز عمره ما هيسكر منك. ودي اجمد وصفات عملناها بسرعة وبسهولة. تعالوا بقى نشوف، لو حد قالك في رمضان انه عاوز حاجة مسكرة صحية ياكلها، مفيش اسهل من التينية. التينية دي اسهل الوصفات اللي ممكن تعمليها وما بتاخدش وقت. عبارة عن ايه؟ عارفين التين المجفف لما بيجي بالشكل ده؟ انا باخده افرطه كويس في حاجة ينفع تتحط على البوتاجاز، واجيب سكين اقسمه نصين، ولازم اشيل القلب بتاعها. ده القلب يا جماعة اللي ما ينفعش اسخن بيه حاجة، او ممكن يجي في بق حد ينزعج، فلازم تشيلي ايه؟ العنقود بتاع التين. عارفين اللي انا قصدي عليه؟ العنقود بتاع التين، علشان ما يبقاش شكله او طعمه مش لطيف. خدت اكتر من الباكت بتاع التين، حطيت عليه كيلو لبن. نص كيلو دلوقتي قبل ما يغلي، ونص كيلو تاني بعد ما غلي. ادي شكله بعد ما حطيت النص التاني. هبتدي بالهاند بلندر او الخلاط، هضربهم كويس مع بعض التين مع اللبن. هل هحتاج حاجة تانية؟ لا خالص، هو هيربط مع نفسه. مش هتحتاجي تسكريه، ومش هتحتاجي فانيليا، مش هتحتاجي اي حاجة. حطيته في حاجة اقدر افضيه او اصبه منها، وجبت كوبايات وحطيته عليه. طبعا تقدري تزينيه بمكسرات لو عندك، بزبيب، باللي انت تفضليه. واوعي تحطي عليه حاجة، هو هيربط لوحده بعد 5 دقايق وهيبقى طعمه تحفة. تعالوا بقى نعمل الحلويات الروعة. أساسي في الكنافة والجلاش المهلبية لرمضان. معايا 3 معالق كبار نشا، عليهم معلقة كبيرة سكر، ونص كيلو لبن. هقلبهم كلهم مع بعض على البارد، النشا والسكر واللبن. لازم النشا تتقلب على البارد، اوعي تحطيها على السخن. هاخد معلقة كبيرة قشطة، لو عندك هتدي طعم افضل، لو ما عندكيش مفيش مشكلة، يبقى كفاية جدا نشا وسكر ولبن. خلاص النشا المهلبية بتاعتي طلعت وبردت خالص. ضفت لها معلقة قشطة زي ما قلت دايما لو عندك، لو ما عندكيش مش هنحتاجها. كده انا عملت المهلبية، هحتاجها دلوقتي في الكنافة وهحتاجها في الجلاش. معايا معلقة كوباية سمنة بلدي، يفضل تكون سمنة بلدي أو زبدة نوع نظيف، على نص كيلو كنافة. وعليها مقدار 3 معالق كبيرة سكر. يبقى نص كيلو كنافة، كوباية سمنة بلدي، 3 معالق كبيرة سكر مطحون بودر. هبتدي أخلطهم مع بعض كويس جدا بالشكل ده، الكنافة مع السمنة مع السكر. وزي ما قلتلك لو عايزة الكنافة تطلع معاكي مظبوطة تديها سمنة، ما تستكتريش السمنة عليها. اللي احنا بنشتريها بره سمنة أضعاف، وكمان نوع سيء جدا. لكن دي حاجة صحية، سمنة بلدي، حاجة انتي عارفاها. افركي الكنافة مع السمنة مع السكر كويس جدا، ويلا بينا هاتي صينية دهناها مادة دهنية كويس. طبعا المادة الدهنية الأفضل علشان الكنافة تنزل منك بسهولة هي السمنة. خدت نص مقدار الكنافة بالشكل ده لقاعدة الصينية،
واضغط عليها بكل قوة عندي واسويها في قاعدة الصينية بالشكل ده. طبعا لو عندك طبق تقدري تضغطي بيه تمام، ولازم تظبطي الحواف. كده انا اطمنت ان الصينية بتاعتي بقت مظبوطة من تحت القاعدة، لان هي اللي هتظهر على الوش. جبت المهلبية بتاعتي او الكريمة زي ما بتحبوا تسموها، وحطيتها في النص، ويفضل ما طلعهاش للحواف علشان ما تتحرقش. كفاية جدا في النص، ووقت السوى هي بتسيح شوية وبتخرج على الحواف من غير ما تحرقها. كده عملت مقدار مناسب. هاخد بقية الكنافة بالشكل ده وهسويها في الصينية بتاعتي، بس مش هضغط عليها علشان المهلبية ما تطلعش. لو تاخدوا بالكوا ان انا بساوي على خفيف، مش بضغط بقوتي زي ما كنت بعمل في قاعدة الصينية. لكن لازم اهم حاجة اني اساوي الاطراف، زي ما قلت لكم الاطراف مش عليها مهلبية، فاساويها واضغط براحتي بالشكل ده. هدخلها الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 20 دقيقة، وهتطلع شكلها تحفة. تعالوا هقلبها معاكم عشان تشوفوا شكلها مباشرة. وعايزة اقول لكم السيرب او الشربات اللي انا عملته طلعته من التلاجة، خدت كوباية فقط. كوباية على نص كيلو كنافة هتبقى حاجة كويسة جدا. وهي سخنة الكنافة هنزل بالشربات ساقع. نفس الكلام بالنسبة للجلاش. اما البسبوسة فلازم البسبوسة تبقى سخنة والشربات او السيرب سخن. مش عارفة اقول لكم الريحة بتبقى عاملة ازاي، خصوصا لو حاطة نوع سمنة او زبدة كويس، وطعمها ولا اروع. وانا هفتحها معاكم دلوقتي واقطع قطعة واوريكم شكلها من جوه عامل ازاي، وهتلاقوا الكنافة دليل على نجاحها انها شربت كل كمية السيرب. ادي شكلها يا بنات. يلا نقطع قطعة منها ونشوف شكلها من جوه. طبعا ما شاء الله الكريمة سايحة وطعمها اكتر من روعة. تعالوا نشوف وصفة الجلاش، ودي هتبقى اخر وصفة معانا. انا عايزة اقول لكم ان انا بعد ما بعمل المهلبية لازم اغطيها ببلاستيك علشان ما تعملش قشرة او وش. جبت جلاش معايا، لفة جلاش. لفة الجلاش باخد منها حوالي 4 ورقات. أعد 4 ورقات من الجلاش، وأروح حاطة المهلبية بتاعتي على طرف زي ما يكون طرف مسطرة. أنا عملت الوصفة دي واحدة بالمهلبية اللي عملتها مع حضراتكم، واحدة بالكريم كراميل الساقع. بس الكريم كراميل ضد النار فطبعا بيسيح وبيخلي الجلاش أطرى كتير، فعشان كده حبيت اوريها لكم انها بالمهلبيه شكلها وطعمها روعه. الوصفه دي ما بتاخدش دقيقتين، هتلاقوها بعد دقيقتين طلعت معاكي. عملت معاكم ورقه، هعمل معاكم الورقه التانية. جبت 4 ورقات جلاش من غير ماده دهنيه، من غير اي حاجه خالص. حطيتهم فوق بعض وبحط المهلبيه بتاعتي. هبتدي دلوقتي اتني الجلاش على شكل المسطره اهو. 4 ورقات يعني تقريبا لفة الجلاش بتعمل معايا 3 لفات. جبت كوباية سمنة بلدي للفتين جلاش، كوباية سمنة بلدي لفتين جلاش. حطيت عليهم معلقة صغيرة مليانة بيكنج باودر. لازم تحطي بيكنج باودر عشان الجلاش ينفش ويبقى طعمه مقرمش من بره وطري وجميل من جوه. وبمعلقة صغيرة ابتديت انزل على الجلاش وقطعته سمبوكسات قبل ما احط السمنه. لازم تقطعيه سمبوكسات الاول، رايح جاي بالسكين، رايح جاي. ادي شكله. وقطعته هو في الصينيه بتاعته علشان المهلبيه ما تقعش. وهدخله فرن على درجه حراره 180 لمده 20 دقيقه. واخر دقيقه بالظبط هشغل الشوايه.
مجرد ما يطلع وهو سخن اخد كوباية سيرب من اللي انا عاملاه معاكم واسقيه بيها. اتمنى ان الحلقة دي تفيدكم وتبقى مرجع ليكم وتستفادوا منها، واتمنى تدعوا لي دعوة حلوة من قلبكم، لعل فينا حد صالح ربنا بيتقبل منه. اشوفكم على خير يا رب، وربنا يتقبل منا جميعا صالح الاعمال. الى اللقاء.